إلى كل فتاة باعت نفسها باسم الحب، إلى كل فتاة خانت أهلها من أجل الحب، إلى كل فتاة أغضبت ربها باسم الحب، إلى كل فتاة تألمت، سامحت، بكت، دلت باسم الحب. أدام الحبيب الذي خنت أهلك من أجله؟ أدام الحبيب الذي سهرت الليل، بكيت وتألمت وانقهرت؟ أدام الحبيب الذي لا طالما دافعت عنه وأخبرت العالم أنه مختلف؟ أدام الحبيب الذي كنت تأخذين من وقتك بالساعات الطويلة وتنسي دراستك، دينك، أسرتك، وتجلسي على هاتفك لتحادثينه وهو يروي لك كلاما من الحب الكاذب؟ أخبريني يا صغيرتي، متى كبرتِ؟ متى كبرتِ لتصبحي من ضحايا وعود كاذبة وأحلام وهمية لا يقصها واقعك؟ ماذا فعلت بنفسك يا صغيرتي حين دخلت عالم الوحوش وما زالت ملامح البراءة مصورة على وجهك، وتظنين أن هذا العالم ستكون فيه سعادتك وأفراحك؟ لماذا جعلت أحمقا غبيا لعوبا يقلب مسار حياتك؟ يا أختي، أقسم أن الذي يواعدك في الحرام باسم الحب فهو شخص كاذب. أقسم أن الذي يضيع وقتك من أجل ملء فراغه فهو شخص كاذب ولا يعرف للحب معنى. يا امرأة، تركضين وراء الأوهام، تركضين وراء الآلام، وراء شخص لن يقدم لك إلا الأوجاع. ثقي بي، فالتي تخاطبك امرأة مثلك، أيضا هي خانت وتألمت وصبرت وذلت من أجل شيء ليس له محل من الإعراب. لا تثقي برجل ركض خلفك كثيرا، أو رجل تلذذ بقوامك وشكلك، أو رجل رآك مختلفة فأراد إفسادك. اركضي نحو الذي جاء بأهله ليطلب يدك، لتكوني له زوجة وأختا وأما وحبيبة، فهذا هو الوحيد الذي توجد سعادتك معه. احذري يا أختي، فالرجال كتاب وشاعرين، ولكلام الغرام حافظين. إياك أن تثقي بكلمة منه، فإنه كاذب.